فيديو النهاردة جميل جدا ومختلف خالص، جميل بشكل غير طبيعي. تطويل الرموش كلها فوائد، كلها مغذيات حلوة جدا، هتطول معاكي الرموش بسرعة جدا، والحواجب هتخليها تقيلة وشكلها حلو جدا وطبيعي بشكل غير طبيعي. يلا لايكات واشتراك في القناة، فعلوا الجرس وكل جديد يوصلكوا اول باول ويجيلكوا اشعاره. ويلا بينا نشوف الوصفة بتاعتنا. اول حاجة هنا معايا التوم ده من الحاجات الجميلة جدا وسريعة جدا اللي بتنبت الرموش او الشعر او الحواجب، بتنبت بشكل طبيعي جدا، وكمان بيسرع التطويل الرمش او الحواجب، بجد تحفة جدا. فعشان كده من احلى الحاجات اللي ممكن تستخدميها التوم للشعر، اللي هي الفراغات او للحواجب او للرموش، حلوة قوي قوي. انا هاخد من هنا معايا حوالي 5 فصوص توم، وما تقلقيش خالص من ريحه التوم او ان التوم هيحرق عينك، ما فيش الكلام ده خالص، لان انا مدخلاها في مواد تانية زي ما انت هتشوفي، وهنشوف هنعملها ازاي مع بعض. خدت حوالي 5 فصوص توم، هروح اقشرهم بقى وارجع، وكده خلاص قشرتهم بالشكل ده. التوم زي ما قلت لك من الحاجات الجميله والقويه للرموش وللحواجب. فهنا انا خدت 5 فصوص توم، وهبدا ان انا ابشرهم بشر كده، يعني عشوائي، مش لازم ان انت تبشريهم بضمير، عشوائي كده، فص فص كده. لو فيها حتت كبيره المهم انها بس تبقى مفتوحه من جوه، ممكن تقطعيها لو انت حابه، مفيش اي مشكله. انا هنا حاولت ان انا ابشرهم بشكل كده عشوائي، لان انا عايزه الزيوت اللي بتبقى جوه التومه، فده مفيد جدا للوصفه بتاعتي. وبعدين عشان تنزل الزيوت كلها اللي في التوميه معايا في الخلطه بتاعتي اللي انا هعملها. فهنا انا على قد ما قدرت حاولت ابشرهم. هنا بشرتهم خلاص، وهبدا بقى اجيب طبق فاضي تاني عشان هبدا احط فيها كل المكونات اللي انا عايزاها. وهبدأ احط الاول معايا معلقة من الروزماري او كيل الجبل، فهبدأ اخد كده معايا معلقة منها، معلقة صغيرة مليانة زي ما انت شايفة كده. طبعا هي الوصفة للرموش، فخدي كميات صغيرة زي ما انت شايفة كده، انا بعمل حاجات صغيرة. هبدأ اخد معايا حوالي 5 أو 6 بالكتير قوي من القرنفل اللي هو ده الصحيح بالشكل ده، او المسمار، يعني اسمه القرنفل او المسمار. هاخد منه 5 وحدات بالشكل ده. انا هبدأ هنا احطهم في طاسة عشان برضك تشوفيهم، ونبدأ نرفعهم على النار لما هنشوف هنعمل ايه. هنا انا حطيتهم في طاسة اهو، بصوا. لا انا حطيت كده من المسمار كتير، فانا هشيل منهم 2، ان انا عايزه 5 وحدات بس، لان القرنفل من الحاجات الفعاله جامد وقويه جدا للرموش وللحواجب وللشعر. فالواحده بس من القرنفل بيتعادل من الزيوت الكتير قوي، فهي هاخد 5 بس مش اكتر من كده. وهبدا بقى ان انا احط عليهم 5 معالق من زيت الزيتون. الزيت الزيتون بتاع الاكل عادي اللي هو الطبيعي، يا اما تجيبيه من العطار تقولي له عايزه زيت زيتون خام. كل ما يكون الزيوت خام كل ما هتديكي نتيجة حلوة جدا. فانا خدت 5 معالق من زيت الزيتون بالشكل ده. تمام كده، يبقى انا حطيت قرنفل وروزماري و5 معالق من زيت الزيتون. وهبدأ احط كمان معايا معلقة من الفازلين. الفازلين حلو جدا وقوي، وبيخلي الرمش كده ثابت، وكمان بيبقى الرموش بتطول بسرعة، وبيغذي الرموش جدا، ومفيد جدا للرموش، لان اساسا الفازلين مليان زيوت، يعني الفازلين اصلا كله زيوت طبيعية. بس المهم ان انت تجيبيه خام. برضو الحاجه لما بتشتريها اشتريها خام، ما تشتريهاش عليها اضافات. حطيت كده معلقه صغيره من الفازلين مع الخلطه بتاعتي، وهنزل بالثوم بتاعي اللي انا بشرته كله زيوت زي ما انت شايفه كده. تمام، الخلطه دي جباره، مش هقولك اكتر منها، جباره فعلا، جباره جباره يعني. هبدا بقى هنا اطلعهم على النار لحد ما الفازلين يدوب ويبدا يغلي معايا الخلطه بتاعتي، وتبدا كده كله يندمج مع بعضه. اهم حاجه في الموضوع ده كله، عشان الزيوت بتبقى غلط على النار، بتوطي النار جدا، اللي هي تشمميها النار، حطي شياطه تحتها. تمام، علشان بس منك تاخدي الفوائد ومنها كمان، ويبقى ما اثرناش كمان الزيوت على النار. هنا هبدأ بقى ان انا اسيبهم شوية كده على نار هادية لغاية ما الفازلين يسيح وكل المكونات كده تدخل مع بعضها على النار، لحد ما توصل لدرجة انا عايزة، يعني توصل كده ان الزيت يبدأ يغلي، يبقى خد كل الزيوت اللي في الثوم واللي في الروزماري والقرنفل، وكمان الفازلين يسيح ويدخل كل المكونات في بعض زي ما انت شايفة كده.
قلبي كده، مش هتاخد معاكي ثواني. بس اهم حاجه تحطي شياطه تحت على النار، يا اما توطي النار خليها شعرايه. انا كده خلاص غليوا معايا وبقوا تمام التمام، وكل الحاجات نزلت في الزيت بتاعي. هبدا بقى اجيب مصفى واي برطمان صغير، اي علبه صغيره، وهبدا ان انا اصفي فيها الزيوت بتاعتي كويس جدا. صفي بس كويس جدا. شوفي كميه صغيره عملين لك كميه حلوه. الكميه دي بستخدمها 15 يوم، اكتر كمان ممكن تقعد معاكي على الرموش وعلى الحواجب. خطيرة جدا الكمية دي، اساسا هي اللي يعني هتخلصيها هتشوفي جمال رموشك من اول اسبوع. هتشوفي جمال رموش غير طبيعية، جمال حواجب غير طبيعية. الحاجات دي، انا الرموش والحواجب لازم تتغذى زي الشعر بالظبط، لان لو الحاجات دي ما حطيناش فيها ترطيب ورطبناها وحطينا فيها وصفات وعملنا فيها الحاجات دي، هتقع الرمش، هيقع الحواجب، هتقع. هيبقى الشعر بتاع الحواجب يخف خالص معاكي، حواجبك هتبدأ تخف معاكي. فلازم ترطبيها، لازم تديها وتغذيها عشان تاخدي منها نتيجة حلوة. بصوا هي كده الوصفة بتاعتي انا عملتها، وبصوا بقى عامل زي الزيت. هسيبها شوية خالص لحد ما تبدأ تجمد معايا، يعني تبرد خالص لانها لسه سخنة. وهوريكي بقى بعد اما نعملها. هنا بقى انا جايبه فرشه مسكره كانت قديمه لسه ما نضفتهاش، لان ناس كتير عايزه تعرف بنضفها ازاي. انا ما بحطهاش في ميه، بجيب منديل مبلل وابدا امسح زي ما انت شايفه كده بمنديل مبلل. كل الحاجات اللي في المسكره بتبدا تطلع معاكي، والمسكره فرشه بتبقى معاكي نظيفه فله زي ما انت شايفه كده، وكل حاجه بتبقى طلعت. بصوا الفرشه بقت زي الفل ازاي، ما فيهاش اي حاجه انها تاثر على العين او الرموش. بخصصها بقى للوصفات بتاعتي. هنا عقبال لما الوصفه بتاعتي جمدت وبقت شكلها جميله جدا تحفه، قسما بالله انا مستخسره احط المسكره فيها، مستخسره ان انا احط فرشه المسكره واستخدمها. شكلها تحفه، بس طبعا عشان حبايبي ولازم اوريها لكم ان انت تستخدميها ازاي، وهتبقى معاكي الوصفه ناجحه وجامده ومظبوطه زي ما انت شايفه كده. الوصفه جميله جدا، بتطول الرموش جدا جدا، الحواجب بطريقه رهيبه بجد، تحفه جدا. يعني دولت مسكره، فرشه مسكره قديمه، ووصفه جميله جدا بكميات قليله عملت لك احلى تطوير للرموش وللحواجب رهيبه. تعالوا نشوفها بقى ونجربها مع بعض، ونحط الفرشة ونشوف الشكل هيبقى عامل ازاي. بصوا بس والله مستخسرة، انا قاعدة هتجنن عايزة ان انا اعملها بالفرشة، مستخسرة. بس يلا نعملها مع بعض. بصوا جمالها، بصوا تحفة يا بنات، تحفة تحفة تحفة. ممكن تغمسي الفرشة كده زي ما انت شايفة، وابدأي ان انت لو طلعت معاكي كمية كبيرة كده، حاولي ان انت في جنب العلبة بتاعتك زي ما بعمل كده، ان انا انزل الزيادات عشان ما يبقاش الرموش مليانه ولا الحواجب، ومفيش اي اثر للثوم. عشان الناس اللي هتقول ده توم حطاه في العين، لا انت مش هتدخلي الوصفه جوه عينيكي على الرمش من بره، والثوم ملوش اي اثر